بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقائي، في هذا المقطع غادي نحاول نخدم معكم مجموعة من التمارين في مادة الفيسكاليتي. نبداو على بركة الله في التمرين الأول. عندنا la société Semar est une société à responsabilité limitée au capital de 1 million de dirhams entièrement libéré. Donc في التمرين عندنا لي برودوي، عندنا لي شارج. السؤال الأول كيقول لنا حسبوا لو ريزولتا فيسكال. دونك باش نحسبوا هاد لو ريزولتا فيسكال كنصاوبوا واحد الطابلو فيه لي ريانتيغراسيون لي ديديكسيون بيان سور افيك لا جيستيفيكاسيون. دونك لوبيراسيون الاولى عندنا ان بينيفيس كونطابل. دونك بينيفيس كونطابل ديال 230 الف درهم. دونك هاد لو بينيفيس كيمشي في لي ريانتيغراسيون، حيت هاد لو بينيفيس هو اللي غادي نديروا له لا كوريجي. دونك pour les produits عندنا un chiffre d'affaires hors taxe. دونك ديال 10 مليون و250 الف. دونك لو chiffre d'affaires ملي كيكون hors taxe c'est un produit imposable عادي، c'est un produit pour l'entreprise. produit accessoire la même chose hors taxe ديال 80 الف، ما كنديروا والو حيت c'est un produit imposable en hors taxe عادي. عندنا لي برودوي فينانسيير ديال 70000، وهاد 70000 فيه واحد 30000 ديال لي ديفيدون. دونك هاد لي ديفيدون كنقلعوهم حيت سو سون با دي برودوي بور لونتربريز. دونك عندنا لي ديفيدون c'est un produit exonéré à 100% car il est déjà frappé par la TVA. حيت déjà appliqué عليه واحد لا TVA ديال 15%. donc le montant à déduire. عندنا les subventions et dons reçus. Les subventions et dons reçus, les produits de cession des immobilisations, راهم في classe 7. Produits de cession des immobilisations, c'est un produit non courant. La même chose pour les subventions et dons reçus, la classe 7. Donc ce sont des produits pour l'entreprise. Mais voilà, subventions et dons reçus, produits imposables. Produits de cession des immobilisations, produits non courants, imposables. Voilà, ça ligne les produits. On va d'abord عند les charges. Donc, les charges, l'opération de facture de marchandises réglée en espèces. Donc, réglée en espèces, la loi de finances a donné des limitations. L'article 11 du Code général des impôts, à partir de la loi de finances de 2017 ou 2018. Donc, les factures payées en espèces, voilà, c'est très important, payées en espèces, illimitées à 10 000 dirhams TTC par fournisseur et par jour. Et dans la limite de 100,000 TTC par mois. ولكن في لا لوا د فينانس ديال 2017 يلاه كيف تلونسا في السيت في كود جينيرال دي زامبو 10 اكتوبر. دونك شنو كيقولوا لو بايمون اون اسبيس بلافوني ا 10,000 dirhams TTC et la TVA récupérable serait supprimée à compter de 2019. دونك هاد البلافون غادي يتسوبريما في لاني 2019. دونك على حساب الاستاذ اش من ليكزيرسيس غادي يخدم، واش 2017 2018 ولا 2019. المهم حنايا غادي نخدموا على حساب لا لوا د فينانس ديال 2017. دونك عندنا لا فاكتور دو مارشانديز ريغلي اون اسبيس. عندنا لا فاكتور الاولى، دونك هاد 4000 راها اوغ تاكس. دونك غادي نحولوها للتي تي سي، يعني نضربوها في 1.2 ونشوفوا واش فايته 10,000 درهم تي تي سي ولا ما فايتاش. دونك 4000 فوا 1.2 كتعطي 4008. دونك هاد لا فاكتور نيميرو 25 ما فايتاش 10,000 درهم. دونك سي اون شارج بور لونتربريز عادي. فوالا لا فاكتور نيميرو 25 عادي ما كنديرو والو، سي اون شارج ديدكتيبل. نمشيو لي فاكتور نيميرو 30. عندنا 12000 نضربوها في 1.2 كتعطينا 14400. دونك فايته 10,000 درهم. لا ميم شوز بور لا فاكتور نيميرو 35. 23500 كنضربوها في 1.2 كتعطينا 28,200. دونك هاد لي فاكتور فايتين 10,000 درهم تي تي سي، حيت هاد لي فاكتور كاملين ديال اون فورنيسور. حيت لا لوا د فينانس شنو قالت لينا باغ فورنيسور. دونك غادي نجمعوا هاد لي مونطون ونقصوا منهم البلافون. Voilà شو كنديروا. La facture numéro 30 et 35. Le montant réglé en espèces dépasse 10,000 TTC par fournisseur. Alors شنو كنديروا؟ كنجمعوا 12000 زائد 23,500 ناقص هذيك 10,000 راها تي تي سي. دونك غادي نحولوها لوغ تاكس. دونك كنقسموها على 1.2 كتساوي 27,167.67 لو مونطون ا ريانتيغري.
دونك هاد لا ديفيرونس كنقلعوها. نمشيو لوبيراسيون الثانيه. عندنا لي كادو او كليون اي كولابوراتور. دونك لي كليون عندنا جوج الانواع ديال لي كادو. عندنا لي كادو بوبليسيتير يعني pour qu'il soit une charge déductible يعني باش هاد لي كادو يكونوا une charge pour l'entreprise خص لا فالور unitaire ما ديباساش 100 درهم. وعندنا واحد النوع اخر ديال لي كادو نون بوبليسيتير. هاد لي كادو نون بوبليسيتير ce sont des charges non déductibles à réintégrer le montant. دونك عندنا في التمرين البروميير كادو نون بوبليسيتير 300 unité ديال المونطون توتال ديال 18000 درهم تي تي سي. دونك لي كادو نون بوبليسيتير سي اون شارج نون ديدكتيبل. الوغ فوالا les cadeaux non publicitaires, charge non déductible à réintégrer le montant total. Voilà, 18000 حيت ماشي une charge pour l'entreprise. نمشيو عند les cadeaux publicitaires. Voilà, cadeaux publicitaires خص la valeur unitaire ما ديباساش 100 درهم. دونك شنو كنديرو هاد لو مونطون توتال 35000 مقسوم على 500 يونيتي كتعطينا لا فالور يونيتير. فوالا لي كادو بوبليسيتير ديال 500 يونيتي فالور يونيتير ايتيغال 35000 مقسومه على 800 ايتيغال 70. دونك هاد لي كادو ما فايتينش 100 درهم دونك ما كنديرو والو. الوغ سي اون شارج ديدكتيبل عادي سي اون شارج بور لونتربريز. نمشيو troisième كادو. عندنا troisième كادو بوبليسيتير ديال 400 يونيتي افيك اون مونطون توتال ديال 52000. دونك شنو كنديرو 52000 مقسوم على 400 كنشوفوا لا فالور يونيتير. فوالا لا فالور يونيتير 52000 مقسوم على 400 كتعطينا 130 درهم. دونك هاد لا فالور يونيتير فايته 100 درهم. الوغ سي اون شارج نون ديدكتيبل. دونك اون فوا كديباسا 100 درهم داك المونطون توتال ا ريانتيغي. فوالا 52000 ا ريانتيغري. Maintenant, غادي نمشيو salaire mensuel d'un cadre ayant quitté l'entreprise depuis 2014. حنايا كنحسبوا لياس ديال 2015 واحد السالاري ولا واحد لوفريي كان خدام في لونتربريز في عام 2014 خرج من لونتربريز من 2014. دونك في 2015 ما عندوش علاقه مع لونتربريز. دونك السالير ديالو ما غاديش تحسب عليه لياس. دونك ريانتيغري لو مونطون ديالو. شنو كنديرو Donc voilà, le salaire d'un cadre ayant quitté l'entreprise depuis 2014, donc c'est une charge non déductible car il ne correspond pas à un travail effectif. شنو كنديرو هذاك لو مونطو الصالير ديالو 7500 كنضربوه في 12 حيت من 2014 حتى ل 2015 كاين واحد العام. دونك شنو كنديرو 7500 فوا 12 ايتيغال 90000 هذا لو مونطون ريانتيغري. فوالا les dons octroyés par la société. Les dons octroyés par la société, عندنا جوج الانواع ديال لي دون. فوالا لي دون هما الهبات. يعني لونتربريز من كتعطي الهبات لشي ايتابليسمون ولا شي اوفريه. دونك عندنا جوج الانواع. لي دون اللي كيتعطاو لي زيتابليسمون ريكوني ديتيليتي بوبليك. يعني الهبات اللي كيتعطاو لي اسوسياسيون ولا لي زيتابليسمون معروفين يعني ريكوني ديتيليتي بوبليك. دونك المونطون هذاك المونطون ديال لي دون سون ليميتاسيون يعني ما عندوش ليميتاسيون كيف ما كان المونطون سي اون شارج ديدكتيف سي اون شارج بور لونتربريز عادي. وعندنا واحد النوع اخر لي دون اللي كيتعطى او زوفر سوسيال. دونك عنده واحد ليميتاسيون واحد البلافون. شنو هو خصو ما يفوتش 2/1000 فوا لو شيفر دافير اور تاكس. دونك نرجعوا للتمرين ديالنا. عندنا لو بروميير دون ا اون اسوسياسيون دو لوت كونتر لو سيدا. يعني اي واحد كيعرف لاسوسياسيون اللي ضد كونتر لو سيدا. دونك هذه معروفه سي اون ايتابليسمون ريكوني ديوتيليتي بوبليك. دونك سي اون شارج بور لونتربريز. الوغ لي دون اوكترويي عندنا دون ا اون اسوسياسيون دو لوت كونتر لو سيدا سي اون شارج ديدكتيبل سون ليميت ما كنديرو والو حيت سي اون شارج بور لونتربريز. Les dons les dons aux œuvres sociales du club sportif de la société. Donc les dons aux œuvres sociales عندهم donc هاد les dons عندهم واحد البلافون عندهم واحد ليميتاسيون. شنو كنديرو دونك كنحسبوا البلافون ديدكتيبل دون لا ليميت دو 2/1000 دو شيفر دافير. كنحسبوا هذاك البلافون دونك لو شيفر دافير اور تاكس هو عندنا 10,250,000. فوالا
كنضربوه في 2 على 1000 كيعطينا 20500. دونك هذا هو البلافون. يعني هاد لي دون اوزوفيسيال خصهم ما يفوتوش هاد البلافون. حنايا عندنا لي دون اوزوفيسيال مونطون ديال 25300. دونك 25300 فايته 20500. دونك اغي انتيغري لا ديفيرونس كنديروا هذيك 25800 ناقص البلافون كتعطينا 4800. هاد لو مونطون غي انتيغري. فوالا. نمشيو دابا لي زامورتيسمون. عندنا امورتيسمون دو فواتور دو توريزم. دونك هاد الفواتور دو توريزم لا لوا دو فينانس اوسي عطات لينا واحد ليميتاسيون واحد البلافون. دونك شنو عندنا لي زامورتيسمون بور لي فييكول دو توريزم يعني دو بيرسون يعني شخصيه. لي فييكول دو توريزم هما يعني السيارات لي فييكول شخصيين بيرسونيل. دونك دو بيرسون خص لو مونطون داكيزيسيون ما يفوتش 300,000 درهم تي تي سي و لو طو دامورتيسمون خص ما يفوتش 20%. دونك لو بلافون شنو هو 300,000 درهم تي تي سي فوا 20%. حيت لي زامورتيسمون ديما لي زامورتيسمون ديال لي فواتور دو توريزم كيتحسبوا على تي تي سي. دونك نرجعوا للتمرين ديالنا. عندنا البروميير فواتور رونو اكي 400,000 درهم تي تي سي. دونك هاد 400,000 درهم تي تي سي فايته لو بلافون اللي هو 300,000 تي تي سي اي امورتي اوتو دو 20%. دونك حسبوا لينا لامورتيسمون لقاو 80,000 يعني 400,000 فوا ديما كنتاكدوا من هاد لامورتيسمون حيت شي مرات كيكون ايرور كونطابل. دونك كنديرو 400,000 فوا 20% كتعطينا 80,000 يعني على حسب لا سوسيتي حسباتها عادي. دونك 80,000. حنايا غادي نقصوا لو بلافون. شنو كنديروا؟ عندنا لو بروميير فواتور رونو عندنا لو مونطون فايت 300,000 درهم تي تي سي لوطو 20% اغي انتيغري لا ديفيرونس. دونك كنهزوا هذاك لامورتيسمون اللي حسبت لا سوسيتي 80,000 كنقصوا منه لو بلافون اللي هو 300,000 فوا 20% كتعطينا واحد لا ديفيرونس ديال 20,000. دونك هاد لو مونطون غي انتيغري. فوالا. عندنا الدوزيام فواتور بيجو اكي 140,000 درهم اور طاكس هادي. دونك خصنا نحولوها للتي تي سي ونشوفوا واش فايته 300,000 درهم تي تي سي ولا ما فايتاش. اي امورتي اوتو دو 25%. دونك فايته 20%. لا سوسيتي حسبات لامورتيسمون لقات 35,000. دونك شنو كنديروا حنايا؟ غادي نمشيو نحسبوا البلافون ديالنا. دونك لو مونطون عندها 140,000 اور طاكس. دونك كنضربوها في 1.2 باش نحولوها للتي تي سي. دونك كتعطينا 168,000. دونك هاد 168,000 لو مونطون داكيزيسيون ما فايتش 300,000 درهم تي تي سي. دونك هادي نورمال عادي. وبالنسبه للوطو عندنا 25% فايت البلافون اللي عطاتنا لا لوا فينانس اللي هو 20%. دونك اغي انتيغري لا ديفيرونس كنشدو داك لامورتيسمون اللي حسبت لونتربريز 35,000 ناقص البلافون. دونك لي بلافون شنو كنديرو هنايا؟ ما كنديروش 300,000 حيت 168,000 لو مونطون داكيزيسيون ما فايتش 300,000. دونك لو كان فايت 300,000 غادي نديرو هنايا 300,000. دونك هنايا في هاد الحاله ما فايتش 300,000. دونك كناخذوا غير هاد المونطون 168,000 فوا 20% ايتيغال 1400. دونك هاد لو مونطون غي انتيغري.